حاج ابراهيم افندينا، عيني. ايش راح نطبخ اليوم؟ اليوم طال عمرك عيش ولحم. اوكي. مال معاريس. شنو معاريس؟ يعني مال عرسان. يعني يوم عرسك عاد اليوم. بالبدايه عندنا هنا خروف نعيمي 2.5 شهر، كلش صغير وفريش على الحليب. بعدين راح نغسله بالمي كلش زين، نطلع من عنده هاي الشوائب والزيادات هذه. طبعا شلون نشيله ونخليه بجدر جبار. الكبده والراس همين راح نخليهم كلش مهمين، والمعلاق هذا شو اسمه القلب همينه. هسه راح نشيل الجدر انا وابراهيم. يلا. بالبدايه يقول لك راح نسوي مرقه بدويه، مرقه بدويه، فراح نخلي اللحم على النار صالونة بدو. صالونه بدو. ونخلي عليها المي، ما نريد نحمسه، نريده ابيض نشبع الدخان. يلا تعال منا. ساعدني هاك هذا يمك. راح نحط بالبدايه البطاطا، بس شنو لازم نقصها بالنص، باع شلون؟ هيك وننزلها. هسه راح نخلي قمشه زينه ثوم، هلقى تقريبا بيها 15 فص ثوم، وراح نخلي وياها ربع طن بصل. تعيش ابراهيم، تعبناك. حاضرين طال عمرك. هسه راح نحط النومي بصره. لومي يابس. احنا نسميه نومي بصره، هم يسموه لومي يابس. ورق غار شو يسموه؟ والله ما اعرف. نفسه ورق غار. او نفس غار اي غار اي. ورق غار، نسميه ورق غار. خليهم كلهم ابراهيم، خليهم عقم داخل؟ كلهم بدون السلوفين. ايه هجيبها. هنا راح نحط البهارات الباقيه واللي هي هيل ومسمار ونجمه. شو النجمه بعد؟ ستار انيس انا اعرفه بالانجليزي. ما راح نحط كلهم، راح نحط هيك. ها وعندنا شويه همين هذا كمون. راح نخلي هسه هذا نغطيه ونخليه الى اللحم مالتنا شنو يستوي، يصير هيك زبده. صار له تقريبا 40 دقيقه. راح نشيل هاي الحطب، خليه على صفحه، راح نفتحه. لازم نشيل من عنده الزفره، شكو زفره لازم نشيلها. شيل شيل. جهزنا النار مال الشاي، حتى ابراهيم يسوي لنا شاي عراقي. اليوم شاي عراقي. هسه بس تنزل هاي النار شويه، نحط القوري مالتنا. تريده بالهيل؟ طبعا. نخليه هنا. خلي. هسه راح نخلي بيه حبات الهيل. انا ما راح اخلي شاي هسه، اريده يغلي المي وحده، يتنكه بالهيل كلش قوي، وبعدين نخلي الشاي. ما احب الشاي كلش ثقيل. غطيه؟ غطيه. في طلعات البر دائما لازم ننسى شيء. صوج الافندي. ناسي الشاي. نحط بالتي باك. انا اقول افضل طريقه ان نفتش هذا. اوكي يلا فتشها. نحط حط. الكيس كم واحد؟ 3. حط بعد، حط هذا. غطي؟ غطي. يلا. طبعا طعم او نكهه الفحم في الشاي اي تسوي لها لذه. صدق؟ نعم والله. هسه راح نجرب. انا من هذا المنبر اطالب الشيف شاهين بتعويض. ايش بيك؟ صبي احترق. احترقت والله؟ والله. شويه. حط تراب؟ حطها بالتراب. قول والله. والله. خاف في فحم تحت. حطها. شوف حطها. إيه. شيلها هسه. ها والله صح والله. مو بالله؟ والله. ايش اقول لك؟ والله صح. اكذب عليك انا؟ مليون مره محترق. راح نشيكه هسه بعد تقريبا ساعة وشوية. باع شلونه؟ يرد له بعد شوية نص ساعة هيك حتى رأسا يذوب. يابا الشاي مالتنا باع شنو صار؟ فندينا راضي على الشاي؟ لوز اللوز. لوز اللوز؟ هاك شلون؟ هاي ثاني واحد ترى انت. ما يصير. طيب. لازم سيره مرة. يابا هسه اللحم مالته استوى، راح نخلي فوقاه طن ملح. هسه نخلي الملح مو بالبداية. اوكي؟ هسه راح نخليه حتى شنو البهارات تشبع باللحم ويطلع عندنا فد شي يخبل. افتح ابراهيم، عاشت ايدك. صار وقت نشيل اللحم. بسم الله. واي واي. شلون ريحه؟ فتشي. يا جماعه هاي مو صالونه مال البدو، فراح نعم. ناخذ من عندها شويه قبل ما نخلي فوقها التمن. روح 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 روح. اقلب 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 اقلب. بس رجعها. هاي راح نسوي عليها التمن، وهاي راح نخلطها ويا التمن. شلون مرقه نفس الشيء. راح نخلي 3 كيلوات تمن. انت كم واحد؟ 1 2 3 4 9. 9. 3 كيلوات تمن. هيك جوعانين. بسم الله. حط العيش. حط.
يا سلام يا سلام. راح نخلي فوقها المي لان شويه حتى نوزن الوزن مالتنا. مستوى المي مالته قريب لان شنو العيش مالتنا او التمن منقوع شارب مي كفايه. هسه راح نغطيه ونخليه يطبخ. المرقه مالتنا ما شاء الله بيها هوايه دهن فما راح نخلي عليها سمنه. هم الكلاسيكيه مالتهم يخلون فوقها سمنه بس احنا ما راح نخلي لان كلش دهينه. راح نخلي فوقها طن زعفران. طبعا ايش قد؟ هالقد. هاي عندهم من كرم الضيافه يخلون زعفران هوايه. كل ما كان الزعفران اكثر كل ما كان شنو؟ افضل. افضل. التمن مالتنا صار تقريبا اخو الاستوى. راح نخلي فوقها الخلطه مالتنا ويا الزعفران. ننزلها على كل الاتجاهات. طبعا لازم نخلي على الزوايا حتى ما يحترق لان جهه الزاويه يكون بها النار عاليه. هسه عندنا هنا اللحم بسم الله راح ننزله فوق التمن. ما شاء الله. خلي فوقها الغطا وننتظرها بعد 10 دقائق تهدر التمن ويا اللحم. استوى عندنا هذا ما شاء الله. راح نشيل اللحم بالبدايه خليه على نخليه على منسف. بعد شلون دايب اللحم. هذا اسمه منسف هذا؟ هذا اسمه منسف. ها ابراهيم ترقيت بعد. لا قمت امطق اني. هسه راح نصب التمن. العيش. العيش جاهز ما الحين. شاء الله بعد شلون. طبعا هاي الاكله لازم التمن مالتها يكون شويه معجن حتى شنو ناكل بالايد. شلون يعني؟ سموه صاروطي؟ اي يعني تسرطه بسرعه. ها يعني شويه هيك يعني ناكل بسرعه. اي ينعجن يعني ينعجن. هسه راح نخلي اللحم فوقها. بالبدايه راح نخلي الراس. حط الراس في النص. يا سلام يا سلام. بعد شلونه؟ مسوي تقويم. راح نخلي هذا فخذ هنا. يا سلام يا سلام يا سلام. هاي كبده. شوف لحم الرقبه بيا معونه حتى اروح اقعد بصفه. احط لك اياه هنا. وهاي هنا كبده. بعد شلون صار؟ انا اهم شيء الروب هذا تحفظه. هسه انا طبخته علمني شلون ناكله. ماكو خواشيق. لا بيدك ما في خواشيق في البر ما في. هذا اللبن. تنسى الخواشيق. اي هذا الروب تحطه كذا. ها شوف كذا. شوف حط قدامك. حط لك هنا. انت حط لي قدامك. ها اوكي زين وتاكل بيديك. شوف عندكم الخاشوقه اي والشوكه. الحين هاي خاشوقتنا وهاي شوكتنا. اوكي نعم والله. اوكي زين الحين نقول بسم الله. بسم الله. لحم ناخذ؟ هي تاخذ لحم. اوكي كذا شوف. شوف كذا. ها شوف شي. هاي سوي اوكي شي. خبل. هذا هو العيش والصالونه مالت البدو. خبل. يعني جبتها مضبوط؟ 100%. لا والله. نعم والله. اكيد. نعم. والعافيه. يابا شكرا للمتابعه. ان شاء الله حبيتوا هاي الوصفه. قولون في مال الله. اودعناكم اغاتي. في مال الله.